تعرفوا ان التنمر من الاسباب المؤديه برضو للانتحار؟ التنمر ببساطه هو اننا نتريق على حد سواء في لبسه او شكله او في تصرفاته، وكمان يعتبر شكل من اشكال العنف. واليونيسيف حددت انواع كتير من التنمر، يعني الشتايم والسخريه والتهديد يعتبر تنمر، الضرب واللك برضو تنمر، النظرات اللي من تحت لفوق برضو تنمر، التجاهل والمعامله السيئه تعتبر تنمر، حتى نشر الكوميكس اللي بتتريق على حد يعتبر تنمر الكتروني. في كتاب في 2001 اتنشر بعنوان This at Playtime، الابحاث اللي فيه بتقول ان اللي بيتعرضوا للتنمر بيفكروا في الانتحار اكتر من اي شخص تاني. وفي قصص كتير بتاكد ان التنمر ممكن يوصل للانتحار، زي ان في طالب في ثانويه عامه انتحر بسبب ان اللي حواليه بيتنمروا عليه وعلى نظره الضعيف. وفي بنت عندها 15 سنه رمت نفسها من الدور ال 14 بسبب تعرضها برضه للتنمر. وفي مراهق عنده 15 سنه في دوله تانية انتحر بسبب ان زمايله بيتنمروا عليه لانه ما اخدش لقاح كورونا، انه بقى محل شك ومش عايزين يتعاملوا معاه تاني. وفي بنت انتحرت بعد نتيجه الثانويه العامه بسبب ان اهلها تنمروا عليها وعلى مجموعها وكانوا بيقولوا لها فشل. ودي مش مجرد عناوين سريعه، لا دي قصص حقيقيه وراها قلب حزن على فقدان صديق او فرد من افراد العيله. علشان كده لازم نفكر كويس قوي في الكلام قبل ما نقول. ما ينفعش نأذي شخص بالتنمر عليه ونقول اصلها كلمه والسلام، ده بيبقى هزار ودمه تقيل كمان.